كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير والصحيحه لاباس. اليوم جيتكم بواحد الفيديو اللي غادي يهم بزاف ديال الناس اللي كيفكروا يجيو لاسطنبول، سواء قرايه سواء خدمه، سواء باغيين يجيو يجلسوا هنا سياحه ومن بعد عاد يقرروا يشوفوا شنو يديروا. انا جيت باش ننصحكم، باش جيت نعطيكم شي مراحل من تبغيو تجيو لاسطنبول تتبعوهم. المهم غادي نحاول ما نطولش عليكم الفيديو، غادي نعطيكم الاهم. اول حاجه، قطعتي البي بغيتي تجي لاسطنبول، غادي تدخل دير ريزيرفاسيون ديال لوطيل بار انترنت. ممكن ديك الريزيرفاسيون تانوليها من بعد، ولكن كنصحكم الا ما كان عندك حتى شي واحد في اسطنبول، دير ريزيرفاسيون ديال لوطيل واحد النهار باش ما يوقعلكش مشاكل في المطار، وفي نفس الوقت باش انت تجي ترصي راسك ديك النهار. تقدر توصل في الليل، تقدر توصل في الصباح بكري، ترصي راسك ديك النهار. اون اتوندون تمشي تكري مع البنات، ولا الا كانوا الدراري اللي جايين يمشيو يكريو مع الدراري. نصيحتي هي انك انت ولا انت قبل ما تجيو تبغيو تجيو لاسطنبول، دخلوا لي جروب، هضروا مع الناس اللي عندهم ديو كيكريوهم البنات. يعني كتكون شومبر فيها 4 ديال البنات، كتكون دار تركيه ولكن اللي شاده ولا بحال السمسار كيكون عربي، هو اللي كيتوسط باش كيدخل الدراري ولا البنات كيسكنوا شومبر فيها. باغ اكزومبل 4 ديال البنات انت كتكون رابعه كتخلص 600 درهم ولا 700 درهم. الامان ما تفكرش انه النصب الى اخره.
ما تنساوش الاشتراك في قناتي وضغط على زر الجرس باش يوصلكم اي جديد، وان شاء الله كاين مواضيع وحده اخرى غتفيدكم وغادي نهضر في مجالات كثيره، وغادي نهضر على تجاربي الشخصيه اللي خلتني انني ننصح اي واحد باغي يجي لاسطنبول ويدير مستقبله. والله يسر الجميع وتهلاو في راسكم.